Ça a repris. Donc en moins 3 ans, vous voyez que ça a été restauré. Naturellement. Naturellement. Là, c'était pas, avant, c'était pas à cette hauteur-là. ما كانش كانت beaucoup plus basse. Mais vu le flux de l'eau هذوما chaude ou minérale, donc elle a grandi. Il n'y avait pas tout ça. Tout ça, donc, c'est de l'eau qui cherche à frayer un chemin pour sortir. Exactement. هذه هي كيما هكا. Toutes les couleurs que vous voyez là, toutes les couleurs, chaque couleur représente un minerai. Donc, calcaire, phosphate, sodium. هكا horizontal. اللي كاينين هنا في ال lycée هذوك هما القويين من هنا كنا حبسوها. وهنا هاي القوة كاملة، كما نقولوا حنا la source كاملة، القوة كاملة هنا. الكوامور هنا. إيه، كلش هنا. هذه كانوا يقولوا لها ولا يقولوا لها البرمة والكسكاس، الناس عندنا هنا يقولوا لها البرمة والكسكاس. علاش سميناها البرمة والكسكاس؟ هذه برمة وهذا كسكاس. كي تشوفوا الكسكاس مخروب. قدرة وكسكاس. قدرة، هذه قدرة من هنا هاو يدير، ومن بعد من هنا يخرج الواحد هاو في الكسكاس. كنا نديروا نغطيوها هنا من فوق ويخرج عندك. هذه. فيه سكر عندك ويتنطر لك.